حافظ قصيدته طال عمرك اللي يقول أعدت يدينك من كرمها يدي. يدي. هذه قصيدة ما أدري إذا كنت أحفظها كلها، بس هو كان عاتبه الملك فيصل. نعم. على قيل الملك فيصل انه يعني شوي مبذر، ان الامير عبد الله مبذر. إيه. نعم. ف قال له يعني الملك فيصل سمع منه كلمة عتاب، يعني انه ما في داعي للتبذير هذا. نعم. فقال القصيدة هذه: الجود ما به يا سنادي خطية، ترى الخطا يا ابوي ترك المواجيب، أعدت يمينك من كرمها يدي، وعديتني بالطيب يا حايش الطيب، ومن جود جودك صرت مشهور طيب، ولولاك ما وقفت علي المراكيب، ذقيل ابوه اللي على الجود عيا، قالوا يجي مثله ولو مثلك صعيب، ما لرد يا ابوي دربا علي، لا صار جدي مشبع الطير والذيب، من نسل قوم ميدهم بالثريا، ما اقول قول ما قال انه مصيب.